ورده اخرى، ورده اخرى. شنو؟ تلحقهم شتي لو وصلوا لي الالف، شتي ورده الخوت العز ما وصلاتش. شوفوا ما وصلاتش. اختي رضاك يا امي، انا ندير لك متابعه اختي العزيزة، شكرا درتها لك اختي العزيزة، شكرا لك اختي. والله يجعل ربي كما راضي عليك الام ديالك، الله يرضي عليك الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى نبغي يكون راضي عليك. اش جابك اختي لعندي؟ الله يهديك اختي العزيزة. خوت اللي غادي يدخل عندي يقول لي التعليق ما مزيانش، بلا ما تدخل عندي. الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم اللي رباوك، اللي كانوا والديك عزاز عليك، المهمة ديالك والاب ديالك عزيز عليك، ما تدخلش عندي تقول لي شي commentaire خايب. الله يرحم. صافي اخويا تقولوها لي، سيروا عند انا، ما تقولوليش الله يرحم اللي رباوكم، الله يجعل ربي يجازيكم باش ما نزيد معاك في الهضرة. اش غادي نقول لك؟ الله يهديك. لا والله ما غادي نجاوبك بالله. لا لا اختي سناء، لا، الله يرحم ليه الوالدين. اش غادي نقول لك؟ ولا كيقول لك كلمات السوء، ولا اللي كيقول فيها شي حاجة خايبة، الله يهديه ولا يرد به.